أهلا وسهلا بيكم معانا في حكاية رعب جديدة وأحداث رعب حدثت بالفعل. تم تعديل القصة وتم تعديل بعض الأحداث فيها عشان نقدر نحكيها معاكم ونستمتع بالأحداث بتاعتها في قناتكم، قناة جرعة أدرينالين. معكم معتز محسن. الخوف والرعب اللي ممكن يشوفوا طفلين صغيرين لما يلاقوا نفسهم قدام أخطر مخلوقات العالم الآخر. والسؤال اللي بنطرحه هنا، ليه هم بالذات؟ والكيان الآخر ده عايز منهم إيه؟ وليه بدأ يطاردهم وفضل إن هو يجري وراهم لحد ما عرف يتمكن منهم؟ بس قبل ما نبدأ الحكاية، لو أنت مش مشترك معانا في القناة نتمنى إن أنت تشترك معانا وما تحرمناش من اللايك بتاعك. ولو أنت متابعنا من بدري يا ريت تدوس على اللايك عشان نقدر نوصل لأكبر عدد من أصدقائنا المرعبين. أما لو بتسمعنا على الفيسبوك ما تحرمناش من المتابعة للحساب واللايك للفيديو برضو. خلونا نبدأ الحكاية بتاعتنا. حكايتنا بدأت في السعودية لما الشرطة لقت راجل سوداني في سكن عزاب ميت في شقته، والجثة متحللة لدرجة إنهم معرفوش سبب الوفاة من كتر ما الجثة متحللة. مش ده اللي رعبهم، ما كانش ده سبب الخوف اللي جواهم. اللي خوفهم أكتر وخلى عملية التحقيق تتم بسرعة الحاجات اللي لقوها جوا الشقة: عرايس لعب وحاجات تانية كتير قوي تخص ناس، زي هدوم وشعر، شرابات، أجزاء من الملابس الداخلية. سحر الفودو، السحر الأسود. من الخوف التحقيقات انتهت إن سبب الوفاة طبيعي بسبب الهلاوس والرعب اللي شافوه هما بيحققوا في الوفاة، من أول الضباط اللي كانوا بيحققوا لحد دكتور معمل التحاليل أو دكتور الطب الجنائي بمعنى أصح. تعالوا نكمل حكايتنا ونعرف إيه باقي الحكاية. مهندس مصري في شركة مقاولات، متزوج وعنده ولد وبنت، شغال في السعودية. الشركة قررت نقله بسبب مشروع جديد بيتم تنفيذه، وللأسف ما كانش فيه سكن كويس ممكن يقعدوا فيه ويكون قريب من الشغل والمدارس للولاد. أقرب سكن لقوه كان سكن عزاب. لقوا فيه شقة كويسة، بدأوا يجهزوا المكان. الجو في الوقت ده كان شتاء والجو بارد جدا، والمطر كان شغال بشكل قوي. الطفلين إياد ورشا كانوا مش مبسوطين قوي من المكان، كان غريب وكان نفسيا مش مريح. وكانوا كل ما يشتكوا لأمهم، أمهم تهديهم وتقول لهم: أول ما تحسوا إنكم متضايقين قولوا الدعاء والكلام والأدعية اللي جده قال عليها، وما تقلقوش ولا تخافوا. وعشان تكونوا عارفين، جد الولاد لأمهم هو واحد من مشايخ الطرق الصوفية في مصر. إياد بدأ كلامه وقال: أنا كنت 10 سنين وقتها لما رحنا البيت ده، وكانت شقة صغيرة مش زي بيتنا التاني. لما رتبنا البيت وأمي جهزت الغرف بتاعتنا، أنا فاكر أول ليلة نمت أنا وأختي في غرفتنا.
كانت ليلة مطر وكنا بردانين جدا. المطرة كانت بتنزل على الشباك وجهاز التكييف تعمل صوت مرعب. من كتر الخوف والرعب معرفتش انام انا واختي، وطلعنا جري عند امي وابويا نمنا جنبهم. ليلة ورا التانية بدأنا نتعود على صوت المطر او الهواء اللي كان بيخبط في الشباك او التكييف من بره. بس مع دخول الصيف بدأت انا واختي نعرف ان ده ما كانش صوت المطر ولا صوت الهواء. الصوت كان ليه مصدر تاني ما كناش عارفينه. اتعودنا كل اجازة صيف ان ابويا ياخدنا اجازة ننزل فيها على مصر، نقابل جدي ونقعد عنده تقريبا طول الاجازة. بنروح معاه على اماكن كتير وياخدنا معاه عند جامع الحسين ونبدأ نتفرج ونحضر الحضارات اللي هو بيحضرها. بس بسبب انشغاله في شغله الجديد والموقع الجديد اللي نزل عليه قضينا الاجازة كلها معاه. مع مرور الوقت الاصوات اللي كنا بنسمعها كانت بتزيد يوم عن التاني، بس احنا اتعودنا عليها انا واختي لحد ما جه اليوم والاصوات دي اختفت. الرعب دخل فينا من الهدوء اللي كان في المكان، بس اختي عرفت تنام، انا اللي معرفتش. فضلت صاحي، عيني عمالة تقلب في الأوضة ومش عارف أنام، مش عارف ليه، لحد ما عيني جت عليه. ركن الأوضة مفيش حاجة فيه، بس الغريبة الخيال اللي كان واقف فيه، خيال أسود طويل كان واقف هناك. جسمي اتنفض من الخوف وصرخت وجريت على الأوضة عند بابا وماما. الكل صحي من الصريخ بتاعي. كنت في حالة فزع غير طبيعية، حالة رعب تخوف. فضلوا يهدوا فيا وحكيت لهم على اللي حصل. اتعاملوا معايا اني بعمل كده عشان يعني عايز انام جنبهم وان انا مش عايز ابقى بعيد عنهم، وعشان الفت انتباه ابويا انه يقضي معايا وقت اكبر او يقعد معانا وقت اكتر. امي فضلت جنبي لحد ما هديت، فضلت تحكي معايا في حكايات وتهزر وتضحك معايا، وفضلت جنبي لحد ما رحت في النوم وعينيا غمضت. عدت فترة وكانت الأمور هديت، بس الأصوات لسه بسمعها وشغالة في وداني، وأنا مرعوب وخايف، والرعب ماسك فيا ومش عايز يسيبني. المرة دي كانت أختي هي اللي حصل معاها الموقف. فضلت سهرانة تلعب بلعبها، ولما جت تنام ظهر ليها الخيال، نفس الخيال الأسود الطويل في ركن الأوضة. الرعب مسك فيها وبرضه الكل صحي على صريخ مرعب لأختي. فضلت في حالة هستيرية من الصريخ والعياط من كتر الرعب اللي كانت فيه. فضلت أصرخ وأقول لهم شفتوا، أنا مش بكذب، هي كمان شافته، هي كمان خدت بالها منه. أمي وأبويا حسوا إن في حاجة غلط، وإن الموضوع مش لعب وعيال وخلاص، الموضوع في حاجة تانية. كان لازم يشوفوا إيه الموضوع. بعد ما أمي وأبويا حسوا بالقلق من الموضوع وحسوا إن في حاجة غلط مش مظبوطة، قرروا إن هم عايزين يشغلوا وقتنا بأي حاجة بحيث إن إحنا ما نفكرش ولا حتى نفتكر الخيال اللي كان بيظهر وبيرعبنا ده. قرروا إن إحنا لازم نعمل حاجة نغير بيها حالة الملل اللي إحنا فيها والفراغ اللي إحنا فيه، وخصوصا إن إحنا بقينا في أجازة الصيف وملناش مكان كتير أو في أماكن كتيرة نروح فيها. أمي خدتنا ونزلنا اشترينا ورق وأقلام تلوين وكشاكيل نكتب فيها بما إن الأجازة خلاص قربت تخلص،
فكرت إننا نقعد نكتب ونرسم ونلون ونجهز نفسنا للسنة الجديدة، أو حتى على الأقل نراجع على دروسنا السنة اللي فاتت. أنا وأختي كنا بنحب المذاكرة جدا ومتفوقين في الدراسة. بدأنا نكتب ونلون ونذاكر، بدأت حالتنا تتغير شوية وكنا مبسوطين قوي بالموضوع ده. فضلنا أنا وأختي بعد ما خلصنا الواجب اللي أمي كانت طالبة إن احنا نعمله، وكنا سهرانين نتفرج على التلفزيون وقاعدين ماسكين الألوان والورق وعمالين نلون أنا وهي. والوقت اتأخر، طلبت أمي مننا إننا ندخل ننام. سمعت الكلام أنا وأختي ولمينا الورق والألوان اللي كنا بنستخدمها وحطيتها جنبي على السرير ونمت. تاني يوم لما صحينا أنا وأختي كان يوم عادي جدا. بعد ما فطرنا بدأنا نلعب شوية وبدأنا نجهز المكان بتاعنا ونروق الأوض بتاعتنا. جيت ألم الورق، لقيت حاجة غريبة. الورق اللي كنت بلون فيه مكتوب عليه جملة غريبة جدا. كان مكتوب: ممكن نلعب مع بعض. الكلمة رعبتني أنا وأختي. جرينا ورحنا لأمي علشان نوريها، وكنا خايفين جدا. بصت للكلام وضحكت كده وما كانتش متأكدة من اللي احنا كاتبينه ده. ضحكت لينا ضحكة استهتار كده، ما كانتش متخيلة ان ده فعلا مش احنا اللي كاتبينه. كانت مفكرانا بنلعب، كانت مفكرانا ان احنا بنهزر معاها. ردت علينا باستهتار وقالت: بطلوا لعب بقى وروحوا يلا عشان نفطر ونشوف ايه اللي ورانا. اخدت الورق انا ورشا اختي وقعدنا في الأوضة. كنا خايفين جدا. رشا قالت لي: محدش هيصدقنا. انا ماسك الورقة في ايدي وعمال ابص عليها من غير ما افكر. مسكت القلم من غير ما افكر وكتبت. قلت له ورديت على الورق اللي مكتوب: ممكن نلعب. انا اسمي اياد، انت اسمك ايه؟ اختي رشا قالت لي: انت بتعمل ايه؟ انت ازاي تعمل كده؟ احنا ما نعرفش ايه ده. الحكاية بدأت من هنا. كل الرعب وكل الخوف والدمار بدأ من هنا، بعد ما وافقت اني العب معاه، مع الكيان الغريب. فضلت مستني الرد يجيلي، وكل شوية ابص في الورق هيرد عليا ويقول لي ايه؟ هو مين ده؟ وايه اللي هيحصل يعني؟ هو عايز يلعب معانا واحنا خلاص مفيش حد نلعب معاه، ولا في حد عايز يبقى موجود معانا، ولا ماما فاضية ولا بابا فاضي. يمكن ماما على الأقل حاولت، إنما بابا ما كانش فاضي لينا خالص. كل شوية عمال أبص على الورق اللي أنا كتبت فيها ومستني الرد يجيلي. ساعات وعمال أبص كل شوية، لكن مفيش حد رد. محدش رد عليا. اليوم خلص ودخلنا ننام. دخلنا نمنا أنا وأختي. كانت دايما أمي بتسيب نور خفيف شغال وإحنا نايمين. بدأنا إن إحنا نغطي نفسنا كويس وبدأت الدنيا تهدى. بس سمعت صوت خرفشة خفيفة في الأوضة، وبعد كده الدنيا هديت. بعد كده سألت رشا: انت سمعتي حاجة؟ قالت لي آه. من غير ما أفكر قمت على طول مسكت الورقة تاني عشان أبص فيها عشان ألاقي الإجابة. اسمي أبو مرة، تعالوا نلعب استغماية. وريت الورقة لأختي. الرعب دخل فيها.
وكانت هتروح تصحي أمي وأبويا اللي دايما كان مشغول عننا، وكان بيروح الشغل ويرجع بس ينام. طلبت منها تستنى وقلت لها خلينا نلعب، احنا مش بنعمل حاجة غلط، احنا بنلعب مع حد وملناش صحاب هنا، ملناش حد يلعب معانا، خلينا نجرب نلعب معاه. أختي الرعب كان مالي قلبها، قالت لي ماشي، بس لو في أي حاجة غلط أنا هقول لبابا وماما. وافقت واستنيت نبدأ اللعبة. وافقت نلعب استغماية وبدأنا نلعب. طول الليل يخبي مننا حاجات ويقول لنا دوروا عليها. كنا جوه البيت، وكل ما نلاقيها الرد كان على الورق. مرة في التانية لعبنا أكتر من لعبة معاه. يوم ورا التاني بيعدي وعلاقتنا بتقرب منه أكتر. أبو مرة. اتبسطنا أنا وأختي وكنا فرحانين جدا بصاحبنا اللي ما كناش عارفينه ولا حتى نعرف هو مين. عدت فترة واحنا مبسوطين جدا والدراسة قربت. أمي لاحظت إننا أنا وأختي اهتمينا جدا بالمذاكرة ومركزين قوي في الكتابة. ما كانتش تعرف اللي فيها، ما كانتش عارفة إن إحنا مش بنذاكر بس، لأ، ده إحنا بنتكلم معاه كمان وبيرد علينا. أبو مرة كان بيكلمنا، كان بيحكي لينا حكايات غريبة جدا من كل مكان ومن كل حاجة وعن كل حاجة فعلا. جت ليلة وأختي كانت نايمة وأنا مش عارف أنام، زهقان ومش عارف أعمل إيه والنوم مش عايز يجيلي. مسكت الورقة وكتبت أنت فين؟ أنا مش عارف أنام وعايز ألعب. سبت الورقة وقعدت شوية. صمت غريب عدى كأنها ساعات مع إنها ثواني. كتبت له في الورقة تاني وقلت له أنا عايز ألعب، وقعدت شوية ومستني. رد عليا رد كان مرعب جدا. قال لي أنا شايف إنك كبرت ولازم تعرف نفسك وتعمل زي الكبار. استغربت منه، ما كنتش فاهم هو عايز ايه. طلبت منه يفهمني، انا كنت يدوب مكمل 11 سنة. الرد كان مخيف ليا. بدأ يشرح لي، بدأ يفهمني يعني ايه ولد ويعني ايه بنت، بدأ يفهمني انا كولد ممكن اعمل ايه مع اي بنت. حالة إثارة غير طبيعية جات لي. الكلام أول مرة أسمعه خلاني أكتشف حاجات في نفسي أنا ما كنتش أعرفها لسه. اكتشفت حاجات أول مرة أعرفها فعلا، ولما اتشوقت أعرف أكتر كانت هنا المصيبة الأكبر. والرد اللي جالي من أبو مرة خلاني متفاجئ أكتر. أختي رد عليا في الورق وقال لي روح اتفرج براحتك، أنا هخليها نايمة ومش هتصحى. أختي أصلا مش بتحب تتغطى، وكنا في الصيف ولابسة هدوم خفيفة. ما كنتش فاهم أعمل إيه. رد عليا في الورق وفهمني أعمل إيه وعرفني كل حاجة أعملها. وكانت دي أول غلطة لما سلمت نفسي وتفكيري ليه. الأيام بتعدي وأنا وأختي بعد ما كنا قريبين من بعض بقينا بنبعد واحدة واحدة عن بعض، لدرجة إن إحنا بقينا بعيد قوي عن بعض. وحتى بعد ما كنا بنكتب الكلام مع بعض في نفس الورقة وبنتكلم وبنكتب وبنرد على بعض وبنرد عليه في نفس الورقة، بقينا كل واحد بعيد عن التاني، كل واحد لوحده، وبقينا بعيد عن بعض وبنخبي عن بعض كمان.
الكلام اللي كنا احنا الاتنين عارفينه وشايفينه بقينا بنخبيه عن بعض، وكل واحد فينا بيكتب لوحده. والدي تعب في يوم وأمي خدته وراحت بيه المستشفى، وأنا وأختي كنا في البيت لوحدنا. حسيت بالملل ومسكت الورق وسألته: أنت فين؟ أنا متضايق وزهقان. كتبت له على الورق. جالي الرد فيه: هنلعب لعبة أخيرة مع بعض. اترعبت من الرد اللي جالي ده. يعني إيه لعبة أخيرة؟ هو أنت مش هتكلمني تاني؟ أنت هتروح فين؟ رد عليا في الورق: لأ، أنا هكون معاك دايما لو لعبنا اللعبة دي. أنا فرحت قوي وكنت مبسوط جدا، وخصوصا إن أنا ماليش صحاب كتير، وأختي بعدت عني بعد ما كانت دايما قريبة، وبقيت بحب اللي هو بيعلمهولي جدا. سألته: هتعلمني حاجات تانية؟ قال لي: هخليك أقوى واحد والناس كلها بتحبك. اتبسطت جدا والفرحة مش سايعاني. رد عليا وقال لي المطلوب ايه. طلب مني انفذ كل كلامه بدون مناقشة. طبعا انا وافقت من غير ما اتردد ولو للحظة، وانا واثق فيه جدا. ما كنتش اعرف هو مين، ونفسي اعرف واقرب منه، ونفسي اكون معاه دايما. هو الصاحب الوحيد اللي كان موجود ليا بعد ما اختي بقت بعيدة، وامي ما كانتش عارفة تقرب مننا، وابويا اللي اصلا كان بعيد عننا. اول طلب طلبه مني اني اقلع كل هدومي واحضر لبن واستحمى بيه في الحمام، واخرج وانا مش لابس هدومي واقعد على السرير. انا كنت مستغرب قوي، بس عشان انا واثق فيه نفذت كل كلامه وكل طلباته الغريبة. واللي اغرب من كده اني شفت اختي وهي قاعدة وكانت بتذاكر بره في الصالة، ودي كانت غريبة شوية. كانت دايما بتذاكر في الأوضة. نفذت كل كلامه وسألته: ايه تاني؟ اعمل ايه تاني؟ رد عليا في الورق: اختك رشا هتدخل عليك، كل اللي تقولك عليه تعمله. سألته، كتبت على الورق تاني وسألته: يعني اعمل ايه؟ سكت وما كانش فيه رد. اللي بعد كده كان الصدمة الأكبر. أنا عايز أقول لكم لما بدأ يحكي ويعلمني ويعرفني يعني إيه ولد وبنت، خلاني أشوف أختي، مشاعر كتير اتحركت، مشاعر كتير قوي اتحركت ناحيتها. ده طبيعي لأي حد في عمري، لأول تجربة من النوع ده. واللي ما كنتش أعرفه واللي كان مفاجأة بالنسبة ليا إن أختي كمان مرت بنفس التجربة معايا، وما كانش حد فينا يعرف السر ده. لما كنت في الأوضة ومستني أختي، الصدمة لما لقيتها داخلة الأوضة وهي كمان كانت من غير هدومها وكانت عريانة تماما. معرفتش أعمل إيه. كنت جسمي كله مقشعر ومش عارف أتصرف ولا عارف أتكلم. قالت لي: هو قال لي أعمل كل حاجة، نام على السرير واعمل اللي هقولك عليه. والمصيبة الأكبر إننا عملنا أنا وهي اللي ما كانش ينفع يتعمل بين أي أخ وأخته.
كان عندي حالة صدمة بعد ما خلصت أنا وأختي. سابتني وخرجت من الأوضة وما اتكلمتش كتير، سابتني لوحدي وأنا بلبس هدومي. لحظة وجالي الرد على الورق وقال لي: أنا كده خلاص قربت أبقى معاك ومش هسيبك. ومن أول هنا الدنيا اتقلبت وحياتي بدأت تتغير. إحساسي بقى غريب ومش فاهم حاجة، متوتر ومرعوب من اللي عملته. أختي قطعتني ومش بتكلمني، بقيت لوحدي. كتبت له على الورق: أنا بقيت لوحدي وأختي مش بتكلمني، وأنت وعدتني إني هكون قوي وليا صحاب كتير والناس كلها هتحبني. رد عليا وقال لي: أكيد، إحنا لسه في الأول. سكت وما اتكلمتش. بدأت أطمن وأنا معاه، الورقة والقلم دايما معايا ومستنيه، عايز أتكلم معاه وأعرف منه أكتر. السؤال دايما في بالي: هو مين أبو مرة؟ أنا بجد ببسط وأنا معاه، وبقيت ما أقدرش أستغنى عن الكلام معاه. حتى أختي وأمي بقينا بعيد عن بعض. أبويا دايما بعيد بسبب شغله ومشغول عننا دايما. الدراسة بدأت، ومن أول يوم رحنا فيه على المدرسة كان في ولد دايما بيضايقني. حاولت أتجنبه وأبعد عنه، بس هو زودها وفضل ورايا. ومش بس كده، زودها وبدأ يلم ولاد تانية من الفصل عشان يضايقوني. أنا كنت منعزل وما بحبش أتكلم مع حد. كل ده وإحنا لسه في أول شهر بس بقالي فترة ما اتكلمتش معاه وما كتبتلوش أي حاجة. أول ما روحت البيت كنت بذاكر وأنا متضايق. سبت المذاكرة وطلعت ورقي وكتبتله عن كل حاجة مضايقاني. رد عليا الرد اللي خلى حياتي كلها تتغير، وأعرف سر القوة الحقيقي واللي ممكن أعمله في أي حد. طلب مني إني أجهز نفسي لأني خلاص ما بقتش محتاج أستخدم ورق وقلم تاني. وقال لي في الورقة: من أول هنا ومن بعد الحاجات اللي هقولك تعملها مش هتحتاج تكتب ورقة وقلم تاني، وهنبقى دايما متواصلين مع بعض، وهنكون دايما موجودين مع بعض. تفتكروا إياد هيعمل إيه؟ أبو مرة هيقول له إيه؟ إيه حقيقته؟ ومين كان السبب في وجوده؟ وليه عايز يقرب من إياد بالشكل ده؟ استنونا في الجزء الجاي وتفاصيل مثيرة أكتر. ولو وصلت لحد هنا ما تنساش الاشتراك وفعل زر الجرس للكل. ولو انت مش مشترك معانا او مش متابعنا يا ريت تتابعنا، وما تنساش اللايك للفيديو عشان نوصل لأكبر عدد من حبايبنا المرعبين. شكرا جدا ليكم وشكرا لحسن استماعكم، وانتظرونا في الجزء الثاني.